ناس كتير بتكون مقبلة على التأمين وما تعرفش يعني ايه وثيقة تأمين، بحكم ان هي ما اهتمتش قبل كده ان هي تعمل وثيقة تأمين، ولا في حد في دايرة المعارف القريبة منها عملت وثيقة تأمين قبل كده او اتكلموا في الموضوع عموما. فطبيعي ان هو ملقاش حد يشجعه قبل كده ان هو يعمل وثيقة تأمين. فاول حاجة بيعملها ان هو بيدخل على اليوتيوب زي ما انت بتتفرج عليا دلوقتي حالا، وبتعرف يعني ايه تأمين، عايز تعرف اهمية التأمين دي ايه مميزات التأمين. فالراعي الرسمي النهاردة في الحلقة هو عميل كان في 2020 دخل البنك بيعمل شهادة استثمار او ايا كان بيعمل ايه في البنك، فتعمل له وثيقه تامين. النهارده في 2023 لسه مكتشف ان هو عامل وثيقه تامين. فطبعا جاوبته بالاجابه اللي هو محتاجها، بس كان لازم اطلع انا كمان واتكلم عن مميزات التامين، خاصه ان انا ما كنتش اتكلمت في الموضوع قبل كده. وكمان واجب عليا حتى لو انت مش هتعمل التامين يبقى عندك معلومه عن التامين، علشان لو دخلت بنك او اتعرض عليك من اي مكان في شغلك او في المقر اللي انت بتشتغل فيه، يبقى انت عندك معلومة. حتى لو انت عامل وثيقة تأمين وفي حد قاعد معاك او بيحاول ان هو يوترك او يخوفك، يبقى انت برضو فاهم كويس انت عامل ايه ومش اي كلام تسمعه. فطبعا انا عارف زي ما حضرتك عارف بالظبط ان محدش هيفتح الحلقة دي دلوقتي ولا هيهتم ان هو يشوف جواها ايه غير شخص اصلا عنده وثيقة تأمين بالفعل، او ان هو شخص عايز او عنده احتياج او رغبة ان هو يعمل وثيقة تأمين، فداخل يشوف الحلقة دلوقتي ويعرف أهمية التأمين إيه، مميزاته إيه. فقناة زيتونة التأمين من القنوات القليلة جدا اللي على اليوتيوب بتقدم مجال التأمين ليك بكل بساطة، وبتقدمه لك كمان باسلوب ميسر تقدر تفهمه. فبما ان حضرتك مهتم فما ينفعش انك تكون من المهتمين بمجال التأمين ومش مشترك في قناة زيتونة التأمين. وكمان ما تنساش ان انت تفعل الجرس على الكل علشان يجيلك اشعار بالحلقة اللي جاية اول ما تنزل على طول. خلينا بقى ندخل على المفيد. عموما النهاردة انا هعرفك اكتر من نقطة. اول نقطة فيهم ايه هي وثيقة التأمين، تاني حاجة ايه هو الغرض من وثيقة التأمين وايه الاستفادة اللي هتعود عليك وهتنتج منها لما تعمل وثيقة التأمين، تالت حاجة هتعرف كمان مميزات وثيقة التأمين وأهميتها، رابعا هتعرف الاستثمارات والأرباح اللي هتنزل لك على الوثيقة ما انت مش بتدفع لله والوطن، خامس حاجة وهي دي أخيرا هتعرفوا النهاردة ايه هي التغطيات التأمينية اللي موجودة في وثيقة التأمين. يعني مش هخليك النهاردة تطلع من الحلقة غير وانت مستفاد استفادة كلية عن أهمية وثيقة التأمين في حياتك. يلا بينا خلينا بقى ندخل على حلقة النهاردة. أنا وجدي داوود ودي قناتي زيتونة التأمين، خليك معايا. اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده. انا وجدي داوود ودي قناتي زيتونة التأمين، المكان الافضل لتأمين السيارات والاشخاص والممتلكات. لو اول مره تشوفنا وليك وثيقه تأمين او حابب يكون ليك وثيقه تأمين، يبقى لازم تنزل وتشترك في القناه دلوقتي لانك هتستفاد مننا جدا. ولما توصل لاخر الحلقه لو عجبتك الحلقه دي ما تنساش ان انت تعمل لنا لايك وشير كمان علشان تفيد غيرك بيها. خلونا بقى ندخل على حلقه النهارده. الكلام اللي انا هقوله النهارده ده يطبق على اي شركه تأمين. اول سؤال هجاوبك عليه وهو ليه احنا بنعمل تأمين على الحياه وليه اخترعوا حاجه اسمها شركه تأمين. بس خلينا الاول كده ناخد وقفه كده عند المصطلح نفسه، التأمين على الحياه. هو لو في حد دخل عليك وقال لك وانت ما عندكش طبعا اي معلومه سابقه عن التأمين على الحياه اللي هو المعنى الاصلي بتاعه مش المعنى الحرفي، لو حد قال لك كده وانت خدتها بالمعنى الحرفي انا جاي اعمل لك وثيقه تأمين على الحياه، هتقول له هو في تأمين على الحياه؟ هتقول له لا طبعا ما فيش الكلام ده، ما ينفعش حد يأمن على حياته، ما ينفعش. لكن خليني دلوقتي انا اتكلم معاك بالمعنى الكيفي او الجوهري، تمام؟ المعنى اللي وضع علشانه التأمين. التأمين على الحياة ده عملوه لانه يعتبر وسيلة فعالة لحماية الأسرة او المستفيدين اللي هينضروا لما يحصل وفاة للشخص العاقل اللي هو بيعول الأسرة وبيصرف عليها. وده زيه زي التأمين الاجتماعي اللي معمول في شغلك أو التأمين اللي في رخصتك بتاعة العربية. لو انت معاك رخصة مهنية بيكون عليها تأمين، لو انت شغال عامل في أي مكان بالتالي بيكون عليك تأمين. ده كذلك برضو نفس التأمين ده، لكن انت بتعمله بمقدرتك انت بالمدة اللي انت بتحددها انت. فدي تغطية تأمينية زيادة تقدر انت شخصك تستفاد بيها في حالات كتيرة بقى غير الوفاة. فالشخص اللي هو العائل للأسرة ده او رب الأسرة لو حصل له بعد ما يشترك في الوثيقة،
لو حصل له وفاة او عجز او اصابة او امراض حرجة، العجز ده سواء كان كلي او كان جزئي، فبيكون كل تغطية من ديت ليها برنامج معين في شركة التأمين. فبعد ما بيحصل الخطر المقرر في الوثيقة لا قدر الله للعميل، بيتم صرف مبلغ التأمين بالكامل، وبيظهر دور الشركة بقى في الوقت ده، شركة التأمين في وقت ما بيحصل الخطر، وبتعوض ورثة أو المستفيدين للشخص المؤمن عليه حسب ما كان متفقين أثناء توقيع العقد سابقا. طيب خلينا بقى كده نعرف وثيقة التأمين أو عقد التأمين ده تعريف مفصل كده يعرف كل واحد دوره إيه في الوثيقة دي. ده بيكون عقد اتفاق بين الشخص طالب التأمين وبين الطرف الثاني وهو شركة التأمين. طب العقد ده متضمن ايه؟ بيتضمن الحصول على حماية تأمينية بمبلغ تأميني كبير مقابل دفع أقساط متساوية أو متزايدة حسب الاتفاق، وده بيكون لمدة محددة. بسط لك الموضوع أكتر، أنت بتروح لشركة التأمين وبتقول لهم يا شركة التأمين أنا عايز أعمل وثيقة تأمين لمدة محددة وبمبلغ معين أنا عايز أدفعه شهريا أو ربع سنويا أو نصف سنويا أو سنويا، مقابل إن أنا أحصل على مبلغ تأمين قد كده مثلا في نهاية المدة، أو لا قدر الله لو حصل لي أي حاجة في المدة دي يتصرف لأولادي من بعد. ده الموضوع باختصار، بعيدا بقى عن إن طبعا في تفاصيل كبيرة أكتر، إن أنت بتحدد في نهاية المدة ده تقبض فلوسك إمتى، على سن زواج ابنك، على سن جواز بنتك، على مثلا وقت بلوغ سن معاش او كده. فدي تفاصيل كلها بتتفق عليها مع موظف التأمين وانت لسه في وقت التعاقد. لكن ده الكلام اللي انا بقوله لك ده يعني ايه تأمين. انا بفهمك دلوقتي يعني ايه تأمين، واهم 3 حاجات في التعريف ده كله هتطلع بيهم، وهي تعرف القسط بتاعك هتحدده كام، والمبلغ التأميني اللي هتحصل عليه، والمدة المحددة اللي انت هتبقى مأمن على نفسك فيها وعارف هينتهي التأمين امتى. ففي الوقت ده انت مطالب بان انت تدفع القسط بتاعك بانتظام، والشركة مطالبة ان لو لا قدر الله حصل اي خطر يبقى اذا الشركة متعهدة ان هي تصرف وثيقة التأمين بالكامل للورثة، او في حالة ان يحصل اصابة او عجز كلي او ايا كان او مرض حرج، ربنا يعفو عنا جميعا. بس الكلام ده طبعا دي سنة حياة، فما فيهاش احراج ان احنا لازم نبقى فاهمين احنا بنعمل تأمين ليه، خاصة ان انت بتجري ورا وظيفة حكومية ليه، مش علشان راتبها القليل، ولا علشان ان انت تبقى كل يوم رايح جاي الشغل، علشان طبعا في وقت معاش، علشان تبقى انت ضامن ان انت جاي لك مرتب معين، لو لا قدر الله حصل حاجة يبقى اولادك ما يتبهدلوش. يبقى طبعا ده تفكيرنا كلنا، وده نفس تفكير شركة التأمين برضو. بس انت في الوقت ده مش مجبر ان انت تأمن، لكن لو انت ظروفك تسمح فانت بتلجأ لشركة التأمين، لانك في الوقت ده بتعمل التأمين مفصل على مقاسك انت. كده احنا وصلنا لحاجتين 2. عرفنا اول حاجة ايه هي وثيقة التأمين وايه هو التأمين على الحياة، عرفنا كمان ايه الاستفادة اللي هتنتج عن التأمين لما احنا نأمن. ثالث حاجة بقى هندخل عليها وهي مميزات التأمين على الحياة او اهميته. اول ميزة طبعا ودي معروفة وهي الحماية. فالتأمين مثلا زي التأمين على السيارة، في حالة حادثة السيارة دور التأمين بيظهر. في حالة في تأمينات الحياة في حالة وفاة العميل أو حادثة أو أيا كان، فطبعا ده دور التأمين الحماية، وده الغرض الأساسي والرئيسي. حتى لو في استثمارات وفي كلام من ده، ما هنا طبعا في نهاية المدة أنا بديلك فلوسك بأرباحها، يعني ده الهدف الرئيسي. فلو اتكلمنا في الحماية يوم كامل مش هنخلص، لأن ده على فكرة موضوعها كبير جدا ممكن انت مش متخيله. والحماية دي لها صور كتير جدا، يعني ممكن وخلي بالك الحماية بتكون اكتر على الحاجات القيمة. يعني ممكن شخص يبقى شايف ان هو عنده ما يملك يخليه ان هو ما يلجأش للتأمين، او ان هو ما يفكرش يعمل تأمين خالص. ففي الوقت ده هو طبعا بيكون غلطان. معلش، ده اللي بيشتري حاجة قيمة لازم بيجيب لها جراب، لو اشتريت موبايل، لو اشتريت لاب بتحطه في شنطة، لو عملت قصر كبير بتفكر ان انت تعمل له سور من بره او تركب له بوابة، لو اشتريت عربية بتروح ان انت تعمل لها طبقة حماية. كل ده علشان ايه؟ علشان انا عايز احميها
من ان هي يحصل لها اي مضاعفات او كده. فصور الحماية كتير موجودة قدامنا بس بطرق غير مباشرة، لو اتكلمنا عنها احنا محتاجين ايام فعلا نتكلم فيها. فاول حاجة من المميزات وهي الحماية. ننتقل على الحاجة التانية وهي الادخار والاستثمار. فالتأمين طبعا بيساعدك ان انت تدخر وكمان ما تخسرش قيمة فلوسك بعد فترة معينة، سواء في تجهيز بنتك، عايز تبني مثلا او تشتري شقة لابنك في وقت ما يوصل لسن معين. ثالث حاجة وهي تسديد الديون في حالة ان المؤمن عليه لا قدر الله توفى او حصل له عجز. لو حصل له اي مكروه لا قدر الله بيتصرف ساعتها مبلغ تأميني بيعوض اولاده وكمان بيسدد الديون اللي عليهم علشان ما يتورطوش او ان هم يلجأوا ان هم يبيعوا حاجة هم محتاجين لها في وقت زي كده، فبيغنيهم عن السؤال. طبعا حضراتكم ادرى مني، فالنبي عليه الصلاه والسلام قال لان تترك ورثتك اغنياء خيرا لك من ان تتركهم عاله يتكففون الناس. ودي تعتبر من اهم المميزات اللي ممكن اقول لك علشانها ان انت تامن. رقم 5 وهي طبعا كلنا عارفين ان التامين كله زي بعضه، يعني التامين الاجتماعي زيه زي تامينات الحياه، كلها عباره عن منتجات بتختلف، بس يعني بتختلف على حسب الغرض اللي معمولة علشانه. فالنقطة دي بتختص بيها شركة التأمين، وبصراحة بتتميز بيها ان انت بتصمم التأمين على مزاجك انت. يعني تقدر تقول ان انت بتحدده حسب احتياجك وعلى حسب قدرتك، يعني بتحدده على المدة اللي انت محتاجها وكمان على القسط اللي انت او المبلغ اللي انت محتاجه بعد فترة. فبتشوفه هو ايه وبتشوف القسط المناسب ليه كام، وبتبدأ ان انت تدفع بطريقة سواء كانت سنوية او شهرية حسب طريقة الدفع اللي انت هتحددها. رابع حاجة معايا وهي الاستثمارات والارباح اللي بتعود على الوثيقة لما بتنتهي مدة الوثيقة. خامس نقطة والاخيرة وهي التغطيات اللي موجودة في وثائق التأمين، او ما بين قوسين كده امتى الشركة تصرف لي فلوس. اول حالة في حالة الحياة، ودي في نهاية المدة بتصرف لي مبلغ التأمين بالكامل زائد الارباح. كل الحاجات دي احنا اتكلمنا فيها من شوية بس برضو هنعيدها تاني. رقم 2 في حالة الوفاة لا قدر الله. الثالثة في حالة العجز الكلي او العجز الجزئي. رقم 4 وهي في حالة العجز او حالة الاصابة بالامراض الحرجة. طبعا الامراض دي بتكون مكلفة جدا وتكلفة العلاج بتاعها غالية جدا، فشركة التأمين في الحالة دي بتصرف مبلغ التأمين للعميل علشان يتعالج بيه. ولو ما حصلش حاجة في نهاية المدة فربنا يعافينا جميعا، بتحصل على فلوسك تاني في نهاية المدة. يعني كأن جبت غفير او واحد بتاع امن وقفته قدام بيتي، هل يا ترى لو بيتي ما حصلوش حاجة مش هقبضه؟ طبعا كده كده هقبضه. فانا باجي لشركة التأمين في نهاية المدة وبقول لها هاتي فلوسي تاني بالارباح، وانا كده ما خسرتش اي حاجه. ودول كده الخمس عناصر بتوع النهارده. فلو انت بقى مقتدر ماليا وعندك القدره ان انت تعمل وثيقه تامين، يبقى انا ارشح لك ان انت تعمل وثيقه التامين. ده طبعا بيكون حمايه كبيره ليك ولاسرتك. فمن المفترض بقى ان انت بعد ما سمعت الحلقه دي وفهمتها كويس قوي، المفترض ان انت تجاوبني على 4 اسئله، وده موضوع حلقتنا المره الجايه. فلو انت لسه مش مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل زر التنبيهات، زر الجرس خليه على الكل علشان يوصلك الاشعار اول ما الحلقه تنزل وتستفاد من خلالها. فلو انت لسه معانا لحد دلوقتي فاسمح لي اوجه لك كل الشكر والتقدير للمتابعه لينا. ولو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لنا لايك وكمان تعمل لنا مشاركه للحلقه دي على ارقام الواتس عند حضرتك وعلى صفحه الفيس. يا رب اكون قدرت افيدكم في الحلقه دي. اشوفكم في حلقه جديده، مع السلامه.